السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال واحسن صحة. وجيت لكم بفيديو جديد ومفيد كالعادة، وهو امتى تكون السلاحف المصري جاهزة للتزاوج. يمكن انا كنت عملت لكم فيديو قبل كده وشرحت لكم فيه كل حاجة، بس طبعا بتجيلي اسئلة فلازم ارد عليها بفيديوهات عملي. هنقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وسلم، ونذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. زي ما حضراتكم شايفين دي بندوقة ودي زيزي. طبعا أنا اتفاجئت أول مرة بصراحة أشوف بندوقة بتعمل الحركات دي عندي. طبعا بندوقة عندي تقريبا ممكن من 6 شهور تقريبا، وقبل ما تجيلي كانت قعدت سنة عند مدام نهى ومستر هشام. فطبعا مدام نهى ما قالتليش ان السلحفة باضت عندها او حاجة، هي قالت لي قعدت سنة بس ما باضتش. فطبعا بسم الله ما شاء الله بندوقة جريئة جدا من ساعة ما جات لي وهي جريئة واخدة علينا. وسبق وانا وضحت ده في فيديو قبل كده، لان هي جاية من بيت وكانت ما شاء الله متدلعة في البيت ده، فبالتالي السلحفة ما بتبقاش خايفة وما بتبقاش متبهدلة، فبتبقى جريئة. بعكس طبعا ما تكون جاية من عند تاجر بتكون مثلا متبهدلة او محطوط معاها سلاحف كتير، او مثلا جاية من بيت فيه اطفال بيلعبوا بيها كتير، فبتبقى داخلة جوه الصدفة وبتكون خايفة تتعامل. اوكي، فمش شرط، هو طبعا على حسب طبيعة كل سلحفة. فطبعا هنتكلم النهاردة على امتى تكون السلاحف المصري جاهزة للتزاوج، من سن ايه، وبنعرف ازاي وايه الحركات اللي السلحفة بتعملها بنعرف ان هي عايزة تتجوز، سواء بقى ذكر او انثى. تمام كده، تمام كده. هنقول طبعا حضراتكم شايفين كده بندقة دي طبعا عزيزة، هي نايمة بتنام كده، وساعات بتنام في الركن وهي واقفة. عندي نفس الحكاية لوزة هما الاتنين دول بيناموا هما واقفين، مش عارفة ليه. طبعا هنا طبعا زي ما حضراتكم شايفين كده بندقة. وسوري لو غلطت في الأسماء، لأن بسم الله ما شاء الله سلاحف كترت وممكن أنا اتلخبط وأنا بشرح في الفيديو في اسم، فحضراتكم ايه تكونوا مركزين معايا. طبعا بندوقة عملت الحركات التزاوج دي مع زيزي، ورجعت عملتها تاني مع عزيزة. احيانا بتكون فرط سيطرة، يعني هي عايزة تسيطر على المكان وتبين لهم ان هي الاقوى وهي الشجاعة بقى وهي صاحبة المكان، فبتبتدي تعمل الحركات دي مع السلاحف اللي معاها في نفس المكان. وطبعا هي بتعمل كده بس مع السلاحف المصري، ما تقدرش طبعا تهوب من زقزوق ولا زقزوقة، دول عمالقة فما تقدرش تهوب ناحيتهم. فانا شفتها بتعمل اول مرة بصراحة، كنت الاحظ عليها الموضوع ده طبعا بعد موسم الشتاء. طبعا الشمس جميلة جدا والجو حلو جدا، فالسلاحف بتبتدي تتحرك وبيرجع لها الحيوية بتاعتها، وبنكون ابتدينا في موسم التزاوج ووضع البيض. احيانا وقت تاني بتكون حاملة للبيض، فما بتعمل الحركات دي بتكون حاملة للبيض. طيب يا طنط نانا، حضرتك بتقولي ان هي كانت عند اصحابها من سنة فاتت وما كانش معاها ذكر وكمان ما بضتش، فهل ممكن تبيض وهي مش معاها ذكر ما حصلش تزاوج بينها وبين ذكر؟ اه، انا قلت الكلام ده في فيديو قبل كده وهقوله تاني. ممكن السلاحف المصري تبيض بدون ذكر، بس هنا في فرق. لو معاها ذكر البيض هيكون مخصب، يعني هيفقس ويطلع سلاحف فأس صغيرة. اما لو مش معاها ذكر هتبيض، بس طبعا البيض مش هيكون مخصب فمش هيفقس، فده طبيعي. فالسلحفة في موسم التزاوج بتفضل تعمل الحركات دي لما بتكون حاملة للبيض او عايزة تسيطر على المكان. زي ما قلت لحضراتكم، بتشوف اي سلحفة، لو حضراتكم شايفين طبعا ان هي بتعمل الحركات دي مع زيزي ومع عزيزة فقط لا غير. طبعا انا اتفاجئت من حركاتها، هي شقية فطبعا انا عرفت ان هي طبعا عايزة تتجوز، بس انا بصراحة بدور لها على ذكر هنا. فادعولي ان انا الاقي لها ذكر مناسب، لان عندي في البلد زي ما قلت لكم يعني ما لقيتش حاجة مناسبة. يعني انا حتى برضو غلبت عشان اجيب زقزوقة لزقزوق. طبعا في كتير بيسألوني وبيقولوا لي نجيب منين. طبعا السلاحف مالية الفيسبوك ومالية الجروبات، بس انا بصراحة
ما اتعاملتش مع حد معين ومش هقدر ادي ثقتي في حد معين، عشان حصل قبل كده واديت ثقتي للاسف في شخص مش هقول اسمه طبعا، الجروب عارفين. هو طبعا كان بيعرض السلاحف بتاعته حلوة جدا على الفيس وشكلها نظيف وجميل، وقال لي انه دكتور. فانا قلت اوكي ماشي، ادم هو دكتور وعنده خبرة واخد الموضوع ده هواية، فخلاص لو حد حابب يشتري يشتري من عنده احلى ما يكون تاجر. وللاسف الشديد طلع ولا دكتور ولا حاجة، والله بقى يسامحه ويغفر له. في ناس كتير اشتكوا منه يعني. فطبعا انا من بعدها خدت عهد ان انا مش يعني ما اقدرش اقول لاي حد على حد معين، لاني انا مش ضامنه، لان السلاحف دي ممكن تكون مريضه، ممكن تكون فيها اي حاجه، فانا بصراحه مش ضامنه اي حد معين. انا بقول له بعمل لكم فيديوهات وبشرح لكم فيها المواصفات المناسبه للسلحفه السليمه وتشتروها ازاي، وحضراتكم بقى انتوا تروحوا تشتروها من الشخص نفسه وتشوفوا المواصفات اللي انا قايلاها هل هي مطابقة ولا لا. اوكي، طيب نرجع لموضوعنا تاني، نعرف السلحفة المصري جاهزة للتزاوج ازاي. دي طبعا سلحفة انثى، يعني عشان حركاتها كده احنا ممكن نشك ان هي ذكر، لا بس هي انثى. تمام، انا بس بوريكم الديل. لما السلحفة بتوصل لسن البلوغ ب 12 سنتي، هي طبعا كده بالغة وكده هي طالبة التزاوج. وكمان عزيزة نفس القصة. اما زيزي صغنطوطة لسه ما وصلتش لسن التزاوج، فعشان كده هي ما بتعملش الحركات دي، لسه صغيرة. عشان برضو بتجيلي اسئلة بيقولوا لي احنا عندنا السلحفة بقالها سنة او اكتر وما حصلش تزاوج ولا حاجة. يا جماعة التزاوج ليه سن معين زي ما قلت لحضراتكم كده، لما بتوصل ل10 سنتي او 12 سنتي، الذكر بيوصل ل10 سنتي والانثى بتوصل ل12 سنتي، كده بتبقى جاهزة للتزاوج. قبل كده بتبقى لسه صغيرة، حتى لو عملت الحاجات دي بتبقى لسه صغيرة، هي حركات مش اكتر يعني. فانا هنا حبيت اوضح لكم بس الموضوع ده، عشان طبعا اللي جايب سلحفة ذكر وانثى عنده في البيت وما حصلش التزاوج، دي حاجات طبيعية يا جماعة، احنا ما بنتدخلش فيها، يعني دي غريزة طبيعية هي بتحصل بدون تدخل مننا. بس احنا نوفر لهم البيئة المناسبة والشمس، اساسي الشمس، وبعد كده هم بيتعاملوا عادي جدا بدون تدخل مننا. وطبعا لازم نوفر لهم تربة زراعية مع رمل، عشان طبعا لما السلحفة تبيض لازم، خصوصا لو عندنا سلحفة أنثى، لازم نوفر لها تربة زراعية مع رمل عشان مش يحصل لها احتباس للبيض، زي ما شرحت لحضراتكم في فيديوهات قبل كده. اللي قد تربية السلاحف يربي، واللي مش قد التربية يا ريت ما يربيش.